اليوم صوبت شرابات للسمان، والسمان ديالي مريض فيه القميله. عطيوني شي حل كاملين في les commentaires العشرين. المهم كيف ما كتشوفوا معايا اليوم قررت انني غادي نصاوب لهم شرابات باش بلا ما نبقى نلقى داك المشكل خصني كل شوية نجيب لهم الماء. المهم عشرين جبنا جوج قرعات اللي قطعنا في الفيديو اللي قبل، شديناهم هنايا درنا لهم تقيبات على حساب باش نديروا فيهم داك ال vis اللي غادي نخشيو اللي غيشد لينا مع العود. المهم العشرين كيف ما كتشوفوا معايا هنايا مشينا حلينا عليهم، هما بخير وعلى خير، هما كيتسناو فيا راهم باغيين يشربوا وما بقى والو. غادي نجيبوا فلالس من جميع انواع، غنجيب الحجل، غنجيب فلالس بلديين، وغنجيب دوك الفلالس اللي كيكونوا ملونين ديال درهم. اش بان لكم؟ المهم العشرين عطينا لهم هنايا شربوا بعدا بما قاد لهم العيبات ديالهم، حيدوا العطش بعدا. المهم هانتوما كيف ما كتشوفوا راهم شربوا دابا مزيان. المهم غنحتاجوا طرنفيس وداك ال vis والقرعه باش غادي نقادوا لهم الشرابه. المهم عشرين هزينا ال matériel مشينا نحيدوا داك ال vis اللي كنا دايرين فيه ديك الشرابه الاولى. المهم عشرين كيف ما كتشوفوا هذا هو العبار اللي غندير فيه الشرابه، غير قصيرة شوية باش يوصلوا ليها ويشربوا منها. المهم هنايا كنركبوا فيها كيف ما كتشوفوا معنا، هاي غادا الخدمة بخير وعلى خير، امور مضبوطة ديال بصح. هاي الشرابه الاولى صوبناها كيف ما كتشوفوا معايا راها نجحات 100%، فكرة مزيانه بلا ما نمشيو نخسروا الفلوس الشرابه وكذا، هذه قاضيه لينا الغرض. دابا كنركبوا الشرابه الثانية الابالسه اللي لتحت، هذوك راه كيطيروا هانتوما انا كنصاوب وهي باركه كتبقشش ما فاهمين والو. المهم عشان صافي هما مزيان غنعمروهم هنايا بالماء كيف ما كتشوفوا معنا، اما راه ناجحين 100%. مع حمرنا لهم الماء هما جاو بداو كيشربوا كيف ما كتشوفوا معنا. اش بان لكم؟ واش فكرة مزيانه ولا لا؟ والسمان ديالي واقيلا راه فيه القميله العشرين. شوفوا لي الحركات اللي كيبقى يدير، انا ما فهمت والو. كاملين جاوبوني في les commentaires واش بصح تكون فيه القميله ولا عادي. المهم انا داوي معاكم هنايا كنصور وهنايا وهي تحط لنا بيضة هاد الانتوادي الصراحة راه ناضيه. جبنا هنايا السيكاليم ديالنا العشرين غنديروه في ديك الطاسه هادي ديال القرعة اللي كنحط لهم فيها، وما نساوش العشرين ضروري الكالسيوم. الكالسيوم راه مهم، وليت كنعطيهم نهار ونهار لا، قلتوا لي عود عطيهم كل نهار ونهار لا الكالسيوم باش ما يضرهمش. وانا درت بالفكرة، اللي عنده شي فكرة يكتبها لنا في les commentaires، كنقرا كاع les commentaires ديالكم وكاملين كندير بهم. المهم العشرين جمعنا الحصيلة ديال اليوم، كاين غير جوج بيضات الحمد لله راه مزيانين. صافي العشرين هنا كيف ما كتشوفوا معنا الامور مضبوطة. خليو لي في les commentaires واش الشرابات مزيانين ولا لا.